البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ لقيتوني يلاه فقت غير دابا. ايوا صافي، دابا غادي نتحركوا ان شاء الله. غنمشي واقيلا لفين؟ رباط. غنمشيو للرباط، غنمشيو للرباط في هاد الشتا وصافي، هادشي اللي كاين. يلا معايا. 10 متر، شوف، 10 متر ولا حتى تطيح. Avec son édition spéciale. عفوا، كمغاربه واللي بدورهم. Bonjour à vous, merci pour. فقالوا اشبار فرقع جيت اشبار هادوس بيجي فرقع جيت اشبار باش اشبار. قلتي لي اقترحتي واحد الموضوع. يلا وصلنا لواحد الباحة جيت بير جديد تاع كازا. ايوا كنتمشاو شويه، ضرونا رجلينا. الله يرحم الاموات اللي ماتوا مساكن في فاجعة ديال اسفي. عرفتي، ماتوا بنادم. مساكن. تقريبا وصلوا دابا 37. وصلوا شي 37 دابا. عرفتوا داكشي اللي شفنا في تيك توك وانستغرام وفيسبوك، الدنيا مرونة مرونة نيت في اسفي. ايه والله يرحمهم ويوسع عليهم. ايوا حنا دابا صراحة حنا جايين في الطريق هنايا جيت كازا، ما كايناش الشتا بزاف، هي كتبان باللي هي معامره ولكن السما زعما صافيه، كاينش بزاف الشتا ولا. ايوا هادشي اللي كاين. في برنامج خاص تحليلي بكل مباريات الكاف في جميع المجموعات وفي جميع المنتخبات. ديال الزريعة، من الأفضل أننا نستعملوا آلة خاصة بالميكانيكية بهذه العملية باستخدام القرون الأحادية، لأنها كتمكن من الحصول على كثافة متجانسة ومن وضع الحبات ديال الشمندر على نفس العروقية ديالها، وهذه العملية كتخليها تثبت في نفس شارك في كأس الأمم الإفريقية في العرس الإفريقي المغربي، لكن الآن العرس المونديالي العربي هو الحدث الأبرز في هذه. Donc حتى انت شتي une fois كتحطوها l'équipe ديالنا هنايا. تلقى جميع اللاعبين رجعوا للوراء. وكيلعبوا هما les contres، une fois كيترجعوا كيلعبوا داك les contres rapides. الطاقم الطبي. الطاقم الطبي. ربما avant كان اللاعب ملي كيتبليسا كانت عنده une blessure مثلا grave وكيتسنى حتى العملية ديالو كيزيد الكره شويه، لعبها في وسط الميدان عند رابع كلمة عامل عامل، غيلعبها مع المساوي، المساوي غيلعب كره طويلة لعند البنكاوي، البنكاوي. مثلا كيما مثلا حاليا دابا العقاد ديالنا. ايوا لقيتونا دابا يلا وصلنا للرباط. هاينا الصراحة شحال ديال الطريق، بعدا ما كايناش ديك الشتا كثيره، كتصوب وكتمشي، كتصوب وكتمشي. ايوا صافي، جينا دابا نقضيو الاشغال ديالنا في الرباط وصافي، هادشي اللي كاين. اش درت هذيك على الشمس؟ كانت واحد الشمس قاصحة في الطريق ديال كازا تقريبا. واخا دابا معمره جاية وقيله الليل. هادشي اللي كاين. يلا وصلنا لبرشيد. ويلي مال هادي مضببة. Attends، وصلنا لماكدو. البنات ما لقيت ما ناكل، غادي نتجه ليها، ما عنديش شي حل. كاينه الشتا، شتوها البنات، ما كاين حتى واحد يلعب، خاص اللي يلعب معايا. هادشي الجو غزال، الجو واعر واعر بزاف. كانت الشتا هنايا، الجو فن. نمشي ناخذ شي حاجة من ناكل ونرجع. راسي هاد الكاميرا انا فين كنت دايرها؟ شوف واش دايرة فوق راسي. كي راه كانت الشتا ومع حنا كنا دايرين clim سخونه، خفت لا المرض. الا واحد الشتا اللي كاين. كنتسناو، ما بغاوش، بغاو ياكلوا شي طاجين ولا ما نعرف، انا ما فياش اللي ياكل طاجين، داكشي باش صافي هادشي اللي كاين. عرفتو عييت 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 عييت، ضرني راسي. مشينا حتى للرباط، قضينا اغراض ديالنا في الرباط، ومن الرباط شديناها لكازا direct. كتعرفوا كازا والزحام اللي فيها. وصلنا مع وقت 6، 6:15 بحال هكاك. عرفتي كازا مع 6، 6:15، الدنيا مبلانيه والزحامات الروينه. ايوا هادشي اللي كاين. صافي قضينا حنا اغراضنا في الرباط، ودابا حنا في برشيد ناكلو نعاودو نتحركو لمراكش. صافي البنات، انا تقديت، غنمشي ناكلو في شي قنطرة في الطوموبيل وصافي هادشي اللي كاين يا البنات. ما عرفتش الصراحه. الدجاج راه كثير. غالي بزاف الدجاج اكثر من هذا. كثر الحمام كثر. والمنع. الناس كثير. الصراحة حسين ماركو بزاف. انا ما ناكلش نعم. شوفوا البنات، شوفوا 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 لي على الشتا، تبارك الله. شي واحد الشتيوه ما نعاودش ليها. عرفتي والبرد البرد. شوف شوف الشجرة كي كدير. شوف صافي مرضتي انتي. ووهو، عرفتوا على برد ما يمكنش. عرفتي جيت كنجري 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 الطوموبيل، ملي وصلت للطوموبيل ما لقيتش خويا فيها، والشتا خيط من السما، ورجعت تاني كنجري للقهوة تفزقت كاملة على خاطري. ايوا صافي دابا غادي نتحركوا ان شاء الله نرجعوا لمراكش وصافي هادشي اللي كاين. صافي غيكون هنا سالا الفيديو، المهم دوزتو معايا النهار ديالي. صافي هادشي اللي كاين، ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. سلام.